الإخوان السلام عليكم. من خلال مجلة لا فوا دو نور اللي خصت المقال ديالها ديال يوم 6 شهر 6 2021 خصاتو لو بروبليم ديال لي زوفني. مؤخرا تعاود تطرح هذا المشكل ديال لي زوفني اللي هما الأطباق الطائرة الغير المعروفة objet volant non identifié. فهذا لي زوبجي فولون لي زوفني قال لك الجيش الامريكي الجيش الامريكي هو داخل الضباب لي ميليتير امريكان دون لو برويار، يعني سجلوا واحد الصور ديال اجسام ما عرفوهاش ديال من ما عرفوهاش، هي ما يبحثوا يقلبوا في لي رادار ديالهم ما عرفوش الاصل منين جايين هاد الاجسام ولا هاد الاشياء المتحركه الطائره. فقال لك من خلال هاد المجله ديال لا فوا دو نور قال لك واحد التقرير رسمي امريكي خاص بهاد لي زوفني. قال لك خلص هاد التقرير هذا خلص انه استسمح a conclu qu'il n'y a aucune preuve que les extraterrestres existent. المهم هذا هو الخلاصه ديال التقرير، بان قال لك ما كاين حتى شي دليل كيبرهن لنا على وجود كائنات فضائيه، ولكن سون toutefois expliquer les phénomènes. ولكن ما قدوش قال لك لم يستطيعوا شرح هذه الظاهره اللي رصدوها لي رادار ديالهم، ما قدوش يشرحوها منين جايه. لي فينومين ميستيريو اوبسيرفي بار لي بيلوت ميليتير امريكان، لان قال لك سميتهم هادو لي بيلوت ديال الجيش الامريكي رصدوا هاد التحركات ديال هاد الاجسام، ولكن قال لك ما خلصوش بان راه كاينه شي ربما ان يمكن تكون شي حاجه ديال و سولون دي ميديا امريكان. وقال لك دابا اللي جبد المشكل هما هاد الاعلام الامريكي. الاعلام الامريكي هو اللي طرق لهاد القضيه هذه في نهايه هذا الاسبوع، يعني في نهايه الاسبوع الاول من شهر يونيو 2021. قال لك citant des responsables des gouvernements américains informés des conclusions de ce rapport. اذا هذا الشيء جاي من لو غوفرنمون، من الحكومه الامريكيه. مسؤولين كبار في الحكومه الامريكيه هما اللي يعني سربوا هذه المعلومات للصحافه. qui doit être publié à la fin du mois. اذا هادشي دابا يتنشر قال لك في اخر هذا الشهر هذا يتنشر. وهادو غير ارهاصات استقتها الصحف الامريكيه. قال لك نيويورك تايمز rapporté jeudi que la plupart des phénomènes اغلبيه ديال هاد الظواهر هادو المرئيه observé ces dernières années par les pilotes militaires. اذا هادشي راه ماشي جديد، هادشي قال لك لي زاني الاخرانيين هما كيرصدوا الامور هادو، يمكن لهم مسجله عندهم توب سيكري، يعني سري للغايه. ولكن الان تسربت هذه المعلومات بان راه كاين شي حاجه، ربما كاين شي حاجه غيست ديفيسيل على اكسبليكي. اذا هما صعيب عليهم يشرحوا. ما يجيش واحد يقول لك لا راه ربما ديال هذيك طائره تجسس ديال الشينوا او ديال روسيا او شي حاجه. هاي عندهم باش يعرفوا الطائرات اللي كتجسس عليهم. فتنظن ان القضيه يمكن لا فيها. كتكمل في المقال ديال هذه المجله لا فوا دو نور. قال لك البنتاغون a publié l'an dernier des vidéos prises par des pilotes de l'US Navy. l'US Navy اذا البنتاغون هو يعني هو المقر الرئيسي ديال الجيش الامريكي. قال لك نشر في السنه الماضيه نشر فيديوهات خاصه سجلها سلاح الطيران الامريكي qui montre des rencontres en vol avec ce qui semble être des ovnis. ربما قال لك
يعني بحال قلتي يعني تصادفوا معهم وسجلوا، ولكن ما لم يتم التأكد من نوعية هذه الأجسام. Une de ces vidéos date du novembre 2004. Oh, إذا شي بقى عندهم سكري من 2004 وقبل الكاع 2004 et les deux autres de janvier 2015. إذا هنايا كاينة اون فيديو، كاينة واحد لا فيديو في 2004 وكاينين دو زوتر فيديو كاينين في جانفي 2015. مازال المقال مازال كي طرق. قال لك هنا ابخي دي ديسيني دو سكري، لان هذه عقود والولايات المتحده كما تنقولوا حنايا ضاربين الطم، هما ساكتين على هذا. قالت لو كونغري ا اوردوني لون ديرنيي ا ليكزيكوتيف دانفورمي. اذا هنا المجلس الكونغرس الامريكي هو اللي فرض على الحكومه الامريكيه انها تنشر وتعلم لو غران بوبليك، تعلم الجمهور ديالها، تعلم الشعب بهذه القضيه هذه sur les activités de l'unité du Pentagone chargé d'étudier. اذا هما دايرين في هذا البنتاغون اللي هو المقر الرئيسي ديال الجيش الامريكي، دايرين واحد الخليه خاصه بمتابعه ودراسه هذه الظواهر qui a été confiée à l'US Navy. طبيعة الحال قال لك il n'y a aucune certitude. اذا حتى شي حاجه ما نتيقناش، شي واحد يجي يقول لك صافي راه شافوهم راه شدوهم راه اذا هذه غير كونتاكت من البعيد ديال الاجسام ما عرفوهاش مناش. سو رابور بلاسي sur l'autorité de la direction des services de renseignement DNI. اذا هذا واحد السيرفيس ديالهم هما لو سيرفيس دو رونسينمون، سيرفيس ديال بحال قلتي السي، ولكن هذه ماشي السي، هذه واحد المكتب اخر. conclut avec certitude que la vaste majorité des plus de 120 incidents de ce. اذا وقعت سميتهم حوادث اكثر من 120 حادثه، يعني حادثه زعما كيقصدوا بها كونتاكت مع هاد الاجسام الغريبه. 120 incidents de ce type ne sont pas liés à des technologies testées par l'armée américaine. اذا هاد الاجسام اللي تلاقاو معها كتوفر على واحد التكنولوجيا اللي الولايات المتحده او الجيش الامريكي ما عندوش معلومات على هذا التكنولوجيا اللي غادي بها هاد الاجسام. هنايا فين كيتسالوا. selon un des responsables cité par le New York Times. ولكن مازال المقال هنايا كيتطرق لهاد القضيه هادي. قال لك mais c'est la seule conclusion ferme du document et le rapport n'exclut pas catégoriquement la possibilité qu'il puisse s'agir d'aéronefs d'origine extraterrestre. اذا هنا تيقول لك ما يمكنش اننا هذا الاحتمال، كاين واحد الاحتمال وخضائي انه يكونوا اجسام خارج الارض، يعني اجسام فضائيه. يمكن كاين واحد الاحتمال ديال selon des responsables cités par CNN. حتى قناه CNN طرقت لهاد القضيه هادي qui s'exprime eux aussi sous le couvert de l'anonymat. طبعا الحال اي واحد جاي كيقدم تصريح في هاد القضيه هادي راه ما خصوش يبان ولا يبين على الهويه ديالو. قال لك certains des responsables cités par le New York Times reconnaissent que le fait qu'une partie du rapport restera secret. دائما راه لو رابور التقرير ما غاديش يتنشر كامل، دائما التقرير غينشر منه واحد 50% 50 60% كاع ربما حتى 80%، وكيتبقى واحد 20% توب سكري ما غيعرف حتى واحد حتى دوز عقود واحده اخرى عاوتاني. défense risque d'alimenter les spéculations sur des informations secrètes. وهذا غادي يزيد دابا ماشي غادي يخلي الناس يعني بالعكس، ربما غادي يزيد الشك ديال الناس في هاد الامور هذه، وغادي حتى ديك الجمعيات اللي كتنادي كتدعي بوجود اجسام فضائيه هذه سنين هما كيقولوا هذه عقود من الستينات هما تيقولوا هاد الامور هذه. جمعيات كاينين في الولايات المتحده، غادي يزيد غادي المكان ديالهم غادي تزاد في وسط المجتمع الامريكي. لان التقرير ما كيفند، ولكن بالعكس كيزيد يضيف لبس على هذه القضيه هذه. du gouvernement américain sur l'existence d'extraterrestres.
قال لك دي بروتوتيب شينوا او روس. اذا هذوك الاجسام يمكن يكونوا دي بروتوتيب شينوا ولا روس. هكذا سؤال. les accélérations des objets filmés par les pilotes et leur capacité à changer. دابا راه لا تكنولوجي باش غادي ديك لي زوبجي كيشونجيو لا ديريكسيون ديالهم، كيشونجيو الاتجاه ديالهم بواحد السرعه فائقه اللي التقنيه الامريكيه ما وصلت لهاش. هذا هو اللي خلى الجيش الامريكي يشك بان راه، فقال لك انايا et leur capacité à changer de direction reste difficile à expliquer. Les services de renseignement américains craignent que la Chine ou la Russie testent des technologies hypersoniques. كاين يكون بصح داك الشينوا يكون عندهم واحد التكنولوجي اللي تفوقت على الولايات المتحده، تفوق على ما قدرش الولايات المتحده. حنا ماشي كنقولوا اي حاجه بانت في العالم راه الولايات المتحده هي الاولى فيها، ربما راه الشينوا هما كيتحداو دابا الولايات المتحده في سميتو في سامسونج ديال كوريا، ولكن راه كوريا راه تابعه للميريكان بعد هواوي وهذا. Se déplaçant à 10 voire 20 fois la vitesse du son. واو la vitesse du son راه هي تقريبا واحد 1300 كيلومتر وقيلا، 1300 كيلومتر في الساعه. راه دي فوا يعني هنا كنهضروا على 13000 كيلومتر في الساعه. هذه دي فوا 20 فوا راه كنهضروا على 26000 كيلومتر في الساعه. واو. est très manœuvrable selon un des responsables cité par le journal. وماشي غير السرعه الفائقه ولكن حتى لا مانوفر، انه باش يديفيي باش يدور اليمين ولا اليسار هكا، يغير الاتجاه بواحد السرعه اللي غادي بها ديال واحد قول 20000 كيلومتر في الساعه. راه هذا هو اللي خلى الجيش الامريكي يبقى حل فمو كنقولوا حنايا. La fascination du public américain pour les extraterrestres a été relancée par un récent. شيش اذا قال لك هما الولايات المتحده عندهم هاد لا فاسيناسيون، عندهم هاد ils sont fascinés يعني مخودين، العقل ديالهم مخود بهاد لي زوفني وهاد الاجسام الطائره الغريبه اللي ربما كيقولوا هما جايه من الفضاء. فدابا غادي تزيد هاد كما قلت قبيله هاد الجمعيات ديال الولايات المتحده غادي اللي كيدعيو بوجود مخلوقات فضائيه، غادي المكان ديالهم غادي تعزز. pour les extraterrestres a été relancé par un récent reportage du très sérieux magazine. عندهم واحد le magazine اسمحوا لي، un magazine télévisé américain سميتو 60 minutes sur la publication prochaine de ce rapport. اذا لو رابور كما قلت قبيله راه مازال ما تنشر، ولكن غادي تنشر في الاخر ديال هذا العام هذا. l'ex-président Barack Obama. إذا شي عطيني في ايامات اوباما لان داك ابتداء من 2004 2015 كان اوباما في 2015. اوباما انتخب في 2008 وقيلا 2008 اذا 2016 سنه. l'ex-président Barack Obama en avait peu après malicieusement remis une couche en avouant lors d'une émission humoristique avoir demandé à son arrivée à la Maison Blanche s'il existait un laboratoire secret où on garde des spécimens extraterrestres. إذا أوباما براسو كان الفكر ديالو مخوض بما كان يروج في الأفلام ديال أفلام الفضاء. فهو من ولا رئيس ديال الولايات المتحدة الأمريكية قال لك سول واش ربما يكون عندهم دي لابوراتوار مخبعين ما كيعرف بهم الا الرئيس الامريكي ولا عارفهم. فسول ربما يكونوا مخبعين شي سبيسيمون، شي كائن فضائي مخبعين شي بلاصه كيديروا عليه تجارب. ils ont fait quelques recherches et la réponse a été non. قال لك بحثوا قلبوا ولكن لقاو بان ما كاين لا لابوراتوار ولا حتى شي حاجه. افيتي لاجوتي اون سوريون دابا في واحد البرنامج وكاعترف. Nous ne savons pas exactement ce qu'ils sont. Ce qui est vrai, et là je suis sérieux, c'est qu'il y a des vidéos et des images d'objets dans le ciel dont nous ne savons pas exactement ce qu'ils sont. هو براسو كيعترف بان قال لك عندهم دي فيديو ديال هاد المركبات اللي السرعه ديالها سرعه فائقه على التكنولوجيا الحديثه ما وصلت ليهاش.
و لا فاصون باش كيغيروا الاتجاه بواحد السرعة كتدل على اون تكنولوجي اللي ما عندش الولايات المتحدة. هذا ما قاله الرئيس الأمريكي باراك أوباما. قالك في البنتاغون هاد الصور هادو سي زيماج سون بريز تري او سيريو. اذا متي هاد الصور هادو راه كيحلوهم كيبحثوهم في كلتا الحالتين. كانت هادوك لي زوبجي ديال لاشين ولا ديال لا روسي راه مشكله كبيره عند الولايات المتحده، بما ان جوج ديال الدول هادو ولا وحده فيهم تفوقت على الولايات المتحده بسنوات في لا تكنولوجي. كان شي اكسترا تيريستر راه مشكله كبيره عاوتاني. هاد لي زيكسترا تيريستر اش جايين يديروا في الارض، اش كيبحثوا كيقراو اذا في كلتا الحالتين القضيه صعيبه عند البنتاغون اللي كيدعي انه الوحيد المتفوق عالميا على باقي الدول. Pour encourager les aviateurs à rapporter ces apparitions sans crainte d'être moqués, les militaires ne les désignent plus comme des objets volants non identifiés. اذا قالك باش ما يضحكوش عليهم لي زوتر بيلوت، الا شاف شي حاجه ما كيسميهاش بانها اوبجي فولون نون ايدونتيفيي مي كوم دي فينومين ايريان نون ايدونتيفيي. بدلوا هاد الكلمه ديال اوفني ولات فينومين ايريان نون ايدونتيفيي. تغيير المصطلح ولكن المضمون كيبقى هو. L'objectif est que les experts militaires et ceux des services de renseignement aient à leur disposition le plus de vidéos possible. إذا كل ما جمعوا الفيديوهات بزاف كل ما يقدروا يدرسوا دراسة عن بعد لهاد الأجسام أو هاد لي زوبجي فولون ولا هاد لي فينومين ولا هاد الظواهر الفضائية. Afin de les analyser et d'identifier un maximum d'aéronefs. Comme قال لك, plus nous recueillons de données, plus nous pouvons réduire l'écart entre identifiés et non identifiés. إذا هنا غادي تكون واحد الدراسة. المهم خصهم غير يجمعوا الفيديوهات بعدا. كاين هادي أول حاجة، إلا جمعوا لي فيديو راه يقدروا يفرقوا ما بين identifié ou non identifié. Pouvons éviter des surprises stratégiques en termes de technologie de l'adversaire. باش ما يتفاجئوش ربما يكونوا هذيك سي اون تكنولوجي شينواز، والنهار اللي وقع شي كونفلي ما بين الولايات المتحده ولا الصين وتخرج لهم هي بديك لا تكنولوجي، ايوا ديك الساعات البنتاغون غادي يبدا يبيض. Selon une porte-parole du ministère américain de la Défense, Suzanne Kort. إذا هنا كيسالي المقال ديال هاد المجلة لا فوا دو نور. وغيبقى هاد الموضوع هذا متابع إلى حين صدور التقرير ديال البنتاغون في آخر هاد الشهر، شهر يونيو 2021. في الجورنال الإكسبريس طرقوا نفس الموضوع ديال لي زوفني. هاد التقرير ديال اللي طالب به الكونغرس الحكومة الأمريكية باش تنشرو في آخر ديال هاد الشهر هذا. إذا نفس الفكرة اللي تقالت على أن الجيش الأمريكي في خلال التدريب ديالو رصد واحد أجسام من خلال الفيديوهات تم التسجيل ديالها في 2004 وكذلك في 2015 كما جا في الجورنال ديال لا فوا دو نور. قال لك après des décennies de secret, le Congrès a ordonné l'an dernier à l'exécutif d'informer le grand public sur les activités de l'unité du Pentagone chargée d'étudier les phénomènes aériens non identifiés. Les OVNI, objets volants non identifiés. Et c'est sans doute une déception pour les curieux qui ne seront pas plus avancés. Les autorités américaines ne peuvent certifier l'existence de des extraterrestres. Selon ses responsables, le rapport qui passe en revue plus de 120 cas d'apparition. إذا كما جا في نفس المقال
ديال لا فوا دو نور عندنا 120 حالة ديال ظهرت فيها هاد لي زوبجي ميستيريو اسمو aéronefs. Les renseignements américains restent toutefois incapables d'expliquer certains mouvements de ces objets dont leur capacité d'accélération, de changement brusquement de direction ou de s'immerger. Une chose est sûre, toujours selon les responsables interrogés par le quotidien, dans la majorité des cas, il ne s'agit pas de technologie américaine secrète que Washington aurait refusé de rendre publique. إذا هذه قال لك ماشي شي تقنية ولا شي تكنولوجي ديال الولايات المتحدة، هذه تكنولوجي خارج الولايات المتحدة، إما دولة عدو ديال الولايات المتحدة أو يمكن يكون من الفضاء، خارج الفضاء الخارجي. Ces phénomènes sont observés très fréquemment, plus d'une ou deux fois par semaine, selon le responsable du Pentagone. En fait, on ne sait pas ce que c'est, a déclaré Luis Elizondo, un ancien militaire ayant participé aux travaux du Pentagone. Ce que nous savons, c'est que quels que soient ces aéronefs, nos aviateurs s'entraînent de la même façon qu'ils combattent. Et si quelqu'un est là, en train d'essayer d'identifier comment nous nous entraînons, ça lui donne un avantage, souligne le responsable du Pentagone. إذا هذا يمكن يكون تجسس ديال الدول اللي معروفة، الدول المارقة بالنسبة للولايات المتحدة راه معروفين، إما الصين وإما روسيا، وربما كوريا الشمالية تكون وراء هذه الأمور هذه، عندها هذا تكنولوجي يمكن ما نعرف. L'enthousiasme sur le sujet. La rédaction du rapport a été confiée à la direction des services de renseignement, DNA. Selon le New York Times, il devrait être communiqué au Congrès américain le dernier jour de en fin juin. Il devrait inclure une annexe classée secret défense qui ne contiendra pas plus d'éléments prouvant l'existence d'OVNI selon les responsables cités par le quotidien. إذا ما كاين حتى شي حاجة اللي كتثبت بوجود كائن فضائي خارج هذا الكوكب، وبالتالي هذا غيزيد الغموض للناس المتتبعين لهاد الأخبار الخاصة بالناس الإنسان الفضائي. غادي تزيد الغموض ديالهم وغتزيد العطش ديالهم لهاد المعلومات، ولكن كلشي غادي يبان في la fin du mois. إذن إلى ذلك الحين أتمنى لكم التوفيق، وإلى حلقة مقبلة إن شاء الله.